السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيا كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم اخوتي، غنبداو الفقره الثانيه من الفروع اللانهائيه اللي هي الفروع الشلجميه. كما وعدناكم قلنا لكم ان شاء الله غندير واحد الفيديو جديد على الفروع الشلجميه. احنا وفينا بالوعد ديالنا. تنتمنوا نتوما تدعمونا وتشاركوا معنا في القناه باش كل مره يوصلكم الجديد، باش تدعمونا كل مرة نزيدو نقدمو لكم شي حاجة اللي هي جديدة ومفيدة ان شاء الله. الوغ غنبداو لابارتي جديدة اللي هي الفروع الشلجمية. الفروع الشلجمية او ما يسمى باللغة الفرنسية لي برونش بارابوليك. غير باش تكونوا واقعيين باللي باش تكونوا واقعيين خصكم تعرفوا بحال الفروع الشلجمية، بحال هاد لي مو باللغة الفرنسية خصكم تعرفوها، حيت من هنا لقدام غتقراو هاد الشي باللغة الفرنسية ان شاء الله. الفروع الشلجمية او ما يسمى ب لي برونش بارابوليك باللغة الفرنسية. اول حاجة انا ناخذ واحد الدالة اف لتكون اف دالة عددية لمتغير من ار. يعني غناخدو واحد لا فونكسيون اف دو اكس ابارتيان ار، والسي اف منحناها. يعني السي اف هو التمثيل ديالها في المعلم المتعامد المنظم، و ا ابارتيان ار بحيث ا خصو يكون ديفيرونت و زيرو، خصو يخالف الصفر. هاد يخالف الصفر غنحتاجوه في الخاصية الثالثة من هاد الفقرة ديال الفروع الشلجمية ان شاء الله. اول حاجة غنبداو بها هي limite x tend vers plus l'infini if de x sur x est égal à 0. نقول أن السي اف يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأفاصيل بجوار بلس لانفيني أو مول لانفيني. يعني إلا قال لك هو حسب لي هاد لا ليميت وقال لك سندجت ولا هندسي، يعني انت كتلميذ أو كتلميذة إلا حسبتي هاد لا ليميت x tend vers plus l'infini أو لا مول لانفيني if de x sur x est égal à 0. التأويل الهندسي هو أن السي اف يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأفاصيل بجوار بلس لانفيني أو مول لانفيني. هاد بجوار بلس لانفيني ولا مول لانفيني كما قلنا في الفيديو اللي قبل ديال المستقيمات المقاربة لا ميم شوز. يعني تتشوف هنايا واش بلس لانفيني ولا مول لانفيني وتدير بجوار اللي كاين هنايا. الحالة الأولى. نمروا دابا الحالة الثانية. الحالة الثانية إلا قال لك الحالة الثانية تتقول إلا عندنا ليميت إكس تون فير بلوس لانفيني إف دو إكس سور إكس تيكالا بلوس أو موان لانفيني وحدة، أو ليميت إكس تون فير موان لانفيني إف دو إكس سور إكس تيكالا بلوس أو موان لانفيني. فهاد لو كا إلا عندنا هادي ولا هادي تتقول بلي سي إف يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأراتيب. يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأراتيب. يعني انت الا قال لك في السؤال كالكولي هاد ليميت اكس تون فير بلوس لانفيني ولا ليميت اكس تون فير موان لانفيني ولقيتيها تتساوي بلوس ولا موان لانفيني، التأويل الهندسي اللي خاص يكون في دماغك وخاصك تعرفه هو أن السي اف يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأراتيب. يعني يعني إلا حسبتي لا ليميت هادي ولا هادي تتقول ديريكتومون هاد التأويل الهندسي. غير واحد القضيه باش تعقلوا عليهم ما تخلطوش لكم هادي وهادي. هادي تتقول محور الافاصيل وهادي تتقول محور الاراتيب. انت عقل عليهم على بهذه الطريقه. محور الافاصيل تتلقى الصفر، ومحور الاراتيب تتلقى شي حاجه اللي هي انفيني، تتلقى بلس لانفيني ولا مول لانفيني. دابا غنمروا للحاله الثالثه والاخيره في هذا لا فيديو ان شاء الله. الحالة الثالثة إذا كانت ليميت x tend vers plus l'infini f de x sur x و ليميت x tend vers plus l'infini f de x moins à x est égal à plus ou moins l'infini.
ها اللي قلت لكم في الاول، قلت لكم ا ابارتيان اير بحيث ا خصو يخالف الزيرو. باش الا جينا لهنايا كون كان تيساوي صفر، يعني غنرجعوا لهادي الحاله الثانيه. لا، غتكون عندنا ليميت اكس تنفير بلس انفيني دو اكس ايتيكال بلوز او موان لانفيني. يعني باش نتفاداو هادي ما يساويش صفر، خصنا نقولوا باللي ا خصو يخالف الزيرو، باش تكون عندنا ليميت اكس تنفير بلس لانفيني دو اكس موان اكس ايتيكال بلوز او موان لانفيني. يعني الا عندنا ليميت اكس تنفير بلس لانفيني اف دو اكس سور اكس ايتيكال ا، و ليميت اكس تنفير بلس لانفيني اف دو اكس موان اكس ايتيكال بلوز او موان لانفيني. التأويل الهندسي اللي خاصك تقول هو أن السي اف يقبل فرعا شلجميا في اتجاه المستقيم ديال المعادلة إكريك اتجاه أ إكس بجوار بلس لانفيني أو موان لانفيني. يعني انت إلا حسبتي هادي ولا هادي، إلا حسبتي هادي وهادي لقيتي هادي تتساوي أ خلف الصفر، ولقيتي هادي تتساوي بلس لانفيني ولا موان لانفيني، التأويل الهندسي اللي خاصك تعرفو وخاصك تقولو هي سي اف يقبل فرعا شلجميا في اتجاه المستقيم ديال المعادلة إكريك اتجاه اكس بجوار بلس لانفيني أو موان لانفيني. يعني هاد الخاصيات بثلاثة هما اللي كاينين في الفروع الشلجمية. يعني إلا ضبطتي الخاصية الأولى، الخاصية الثانية، الخاصية الثالثة، ما غتلقاش مشكل في الفروع الشلجمية، حيث هما مهمين. والتأويلات الهندسية مهمة جدا، حيث تتبين للأستاذ باللي راك فاهم. إلا عطيتي واحد التأويل هندسي اللي هو زوين ومهم، تتبين للأستاذ باللي انت راك فاهم داكشي اللي تدير. وإن شاء الله تنتمنى نفيدكم، تنتمنى نكون في حسن الظن ديالكم، وتنتمنى ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتدعمونا. وشكرا للجميع.